السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الصيد، صباح الفل أو مساء الورد على حسب الوقت اللي أنت بتشوف الفيديو. لو أنت أول مرة تشوف القناة، أنا كابتن ميسرة ودي قناة خيمة وصنارة. النهاردة هنتكلم عن أمتع وأحلى وأقوى وحاسسك بكل حاجة حلوة وأنت بتصطاد. النهاردة هنتكلم عن الجيجنج. ما تفوتش حاجة في الفيديو وتابع معايا الفيديو للنهاية. يلا بينا نبدأ. بص يا صاحبي، النهارده هنتكلم عن الجيجنج في الحلقه الثانيه من احتراف الصيد الرياضي. قسم لكم الحلقه دي على فقرات. الفقره الاولى هنتكلم يعني ايه جيج، الفقره الثانيه اماكن الجيج، الفقره الثالثه استهداف سمك بطريقه الجيج، الفقره الرابعه هنتكلم عن العده المستخدمه في الجيجنج وازاي استخدمها او اشتريها. فتابع معايا الفيديو للنهايه وما تفوتش حاجه. وقبل اي حاجه قول بسم الله الرحمن الرحيم وصلي على النبي واديني لايك وشير وسبسكرايب ما تنساش. بص يا صاحبي، الجيج تعريف هو التسقيط من على مركب لاستهداف السمك في الجزء الثاني والجزء الثالث من الميه. قول لي يعني ايه؟ هقول لحضرتك. بص على الفيديو ده كده هتعرف انا بقول ايه، وهقول لك دلوقتي. بص يا صاحبي، الميه عندنا زي ما قلنا في كل الفيديوهات بتتقسم لثلاث اجزاء: الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث. سيب الحاجه اللي في ايدك وبص معايا هنا يا باشا وركز ركز عشان الكلام ده مهم جدا جدا جدا. او وقف الفيديو، اعمل كوبايه قهوه او الشاي بالنعناع بتاعك وتعالى كمل معايا الفيديو. بص يا صاحبي، عندنا الميه بتتقسم لثلاث اجزاء: الجزء الاول، الجزء الثاني، الجزء الثالث. سطح الميه ما بين الميتين والقاع. الجيج هو استهداف السمك في الجزء الثاني، يعني ما بين الميتين والجزء الثالث اللي هو القاع. تمام؟ ده يعني اللي انا بستهدف سمك كبير او سمك شرس او سمك مهاجم بطعم صناعي عباره عن معدن باوزان معينه على هيئه سمكه بعمل لها طريقه معينه وانا بطلع الطعم ده شبه السمكه المصابه، بتستفز حركتها بتستفز السمك فبيروح يهاجمها. تمام؟ الطعم الصناعي ده اسمه جيج، زي ده كده او زي اللي هيطلع لك في الصوره دي. اوزانه ايه او بحدده على اساس ايه؟ على اساس القصبه اللي معايا والميه اللي هنزل فيها، يعني العمق اللي هنزل فيه. اعماق الجيجنج من اول سطح الميه لغايه قاع الميه على حسب المكان اللي واقفه فيه المركب وهسقط فيه. ده كله بستهدف. ممكن انزل للقاع الميه تحت واعمل سويتش كده خفيف او اعمل حركه خفيفه بالقصبه واطلع بثلاث طرق. اول طريقه معايا اسمها سلو جيج، الطريقه الثانيه اسمها ميديوم جيج، الطريقه الثالثه اسمها فاست جيج. كل طريقه من دول ليها جيج معين: جيج ميديوم، وجيج استخدمه في طريقه الفاست، وجيج استخدمه في طريقه السلو. كل واحد فيهم ليه شكل معين وليه حركه بيعملها في الميه وليه طريقه في سحب الخيط او سحب القصبه من الميه او سحب الجيج من الميه لاستهداف السمكه اللي في دماغي وعايز اطلعها. مش هطلع نوع معين، لا، انا هطلع سمك حجم ايه. وبيقف برضه الكلام ده كله على اساس التيار اللي هنزل فيه، يعني وزنها من اول 5 جرام لغايه 300 و 350 جرام، زي اللي هيطلع لك في الصوره دي كده دلوقتي. زي بص عليها كده، اشكال وانواع كتير جدا. كل ما صغر الجيج بتاعي كل ما صغر السمك يبدا يهاجمه بسبب غريزه الافتراس. خلي بالك الحته دي مهمه جدا، بيتوقف على عمق الميه دي ايه والتيار اللي فيها قوي ولا سريع. مش معنى الكلمه اللي انا قلتها في الاول ان هو كل ما يصغر الجيك السمكه الكبيره اللي هتهاجمه، مش معناها ان هو على طول كده، لا. ده بيقف عامل اساسي ومهم جدا: التيار اللي انا هنزل فيه ايه. هتعرف الاعماق والحاجات دي كلها من البحار اللي معاك. مكان الجيج ينفع اعمله في المركب واعمله على النيل. اقول لحضرتك تعمله في النيل دي صعبه شويه في الجيج، ولكن في بعض اماكن في النيل ممكن تعمل، او في الميه العذبه ممكن تعمل. زي ايه؟ زي بحيره ناصر، حلوه جدا في الجيج. في البحر، لا، عندنا في البحر اماكن كتير جدا، كان بحر احمر ولا بحر متوسط. هو انا ينفع اطلع رحله جيج بس؟ ما ينفعش تطلع رحله جيج بس. اسال حضرتك سؤال: هو انت عايز تصطاد سمك ولا عايز تتدلع؟ يعني ايه؟ يعني لو انت عايز تصطاد سمك لازم يكون معاك عدة الجيج وعدة الطعم العادي، ولازم يكون معايا عدة الطعم عادي وعدة جيج. اقول لحضرتك مش شرط يكون معاك. لو انت معكش ومعاك عدة عادية تجرب بيها الجيج، جرب.
يعني انا دلوقتي معايا عود 3 متر، هينفع اجيج بيه؟ ينفع ادام هتستخدمه للتجارب. طيب معايا عود متر ونص، ممتاز. طب هو مقاس العود كام؟ من 150 سنتيمتر لغايه 2 متر 10، ويفضل من 160 ل 180. انا افضل المتر 80، متر 83، متر 85 حلو جدا، ما عديش المتر 2 متر 10، ودي افضل قصبه او طول للجيجنج. طيب انا دلوقتي مش معايا مكنه او قصبه جيج، او معيش الحاجات دي كلها. ممكن اجرب بقصبه 3 متر وانا واقف على سبيل التجربه. يعني جرب في العده اللي معاك، وما تشتريش عده جديده غير لما تحترف العده اللي معاك كويس جدا، وتفهم الطريقه وتفهم التكنيك وتفهم الاسلوب. يعني ينفع اجرب عادي من غير ما اشتري، ينفع تجرب عادي جدا من غير ما تشتري. ما تكلفش نفسك يا باشا غير لما تفهم وتعرف وتجرب كذا مره وتحترف الجيجنج او تحترف الصيد الرياضي. ابدا علي من طريقتك، او علي من المكنه اللي معاك، او علي من طريقه صيدك، وابدا انزل اشتري، مفيش مشاكل خالص. لكن على التجربه جرب براحتك، طلع تقعد سنه، طلعه 2 3 10 مش مشكله. اطلع يا باشا وجرب بالعد اللي معاك وما تكلفش نفسك خالص. انا دلوقتي معايا عود 2 متر 10 ميديم اكشن، ومعايا ماكينه 4000، اطلع اجرب بيهم. ماشي يا باشا، اتفضل جرب. بس هنا في حاجه، المكنه اللي معاك 4000 مش هتناسبك قوي. ليه؟ لان مكن الجيجنج يفضل ابتداء من 4000 او 5500 لغايه 10000. اشمعنى؟ لان مكن الجيجنج مكن لازم يكون فيه جزء اساسي جدا جدا في المكنه. ايه هو؟ يكون فيها حاجه اسمها انتي ريفيرس، يعني مانع رجوع. اشمعنى؟ لان الجيجنج يسمى القاتل الاساسي في الصيد الرياضي للمكن. يعني ايه يا معلم؟ يعني بص معايا حضرتك كده، المكنه دي فيها حاجه اسمها انتي ريفرس، دي فيها حاجه اسمها مانع رجوع. في حاجه تانية معايا صيني حلوه جدا بس ما فيهاش انتي ريفرس. بص اسمع معايا كده. ايه الصوت ده يا معلم؟ استنى هقول لك على حاجه. اسمع كده، مش هتلاقي فيها صوت خالص. ايه الفرق ما بين المكنه دي والمكنه دي والمكنه دي؟ كل واحده من فيهم استخدمها في طريقه جيج معين او طريقه تسقيط معين. افضل واحده فيهم الجزء دي. ليه؟ اول حاجه ناعمه جدا وسريعه جدا، وفي نفس الوقت فيها حاجه اسمها انتي ريفرس او مانع رجوع. يعني ايه انتي ريفرس او مانع رجوع؟ مش فاهم. يعني التوس اللي جوه او رمان البلي اللي هنا في حاجه بتوقفه عشان ما ياكلش بعض، ما اسمعش الصوت ده فيها، اللي هو الصوت ده. فيها فرامل هنا، وفيها رمان بلي، وفيها جلدة بتمنع عدم تآكل التروس في بعض. ده باختصار اسمه انتي ريفرس. اختار المكنه، انا شايف في مكن صغير ومكن كبير. اختار المكنه بتاعت الجيجنج بناء عن الحله اللي هنا، الحله دي او الحله دي، خليها في دي اوضح. الحله دي هنا لازم المحيط بتاعها ياخد معاها شعر كتير. يعني كل ما يطول الشعر اللي هنا، كل ما يكتر الشعر اللي هنا، يكون افضل. ليه؟ عشان انا هنزل زي ما قلت على الجزء الثاني والثالث من الميه، يعني هنزل في الاعماق. هديك مثال بسيط جدا. لو انا واقف على المركب وشبكه معايا سمكه وطالع بيها، السمكه دي هتجري معايا، هتشد معايا الخيط، خدت مني 50 متر انا واقف في امان، وغير 50 متر اللي انا نازل بيهم يبقوا 100 متر. بعمل معاها الاكشن، فلت مني بعمل معاها اكشن تاني، شدت وبسحب. كل ده بيأثر على الخيط اللي معاك، وفي نفس الوقت بيأثر على التروس اللي معاك والفرامل اللي معاك. يفضل لازم هنا الشعر اللي هنا يكون ما يقلش عن 200، ما يقلش. يعني ما اجيبش 150 واحطه، لا، اعلى شويه كمان. انا بديك ادنى حاجه 200 متر يعني. طيب مقاس الخيط بيكون كام؟ لو انت هتستخدم نايلون، اقل حاجه تبدا بيها 50. طيب غير النايلون استخدم ايه؟ غير النايلون يا فندم حضرتك هتستخدم، والافضل وده اللي انا بفضله، يكون خيط بيض. مقاس كام؟ او ابدا من مقاس كام؟ ابدا من مقاس 30 لبره. ليه؟ عشان الخيط البيض بيديني مرونه وبيديني قوه وعزم، وفي نفس الوقت مريح على المكنه، وبيساعدني في اللم السريع. بيساعد المكنه ان هي تجري وتلم معايا بسرعه. هو في حاجه تانية تساعدني غير البيض؟ اي خيط قدامك يكون ماركه نظيفه محترمه ابتداء من 50 يفضل هاته.
ما تقولش لا، ما تكلفش نفسك او تستهلك فلوسك غير لما تحترف وتطلع طلعات كتير لصيد الجيكنج. في سؤال تاني، ليدر انت ما قلتليش عليه. اشوف لو انا هحط بريد اضرب سمك البريد في 1.8 يبقى الليدر بتاعي فلوروكربون او نايلون او حاجة تانية اسمها واير 35 لغاية 60. في حاجة تانية اقدر استخدمها طبعا السناب ده او اللي هيطلع معاك ده ما تنساهوش. ما تجيبش المشبك اللي بيتباع في المحلات الصيد العادي، لا ما ينفعش، هيفتح منك ويقطع لك الوش بتاعك هنا، ده ممكن يضيع منك، وده على فكرة غالي مش رخيص. الماركات النظيفة فيه غالية مش رخيصة. أنا كده يعتبر جبنا كل حاجة مختصرة وبسيطة ومفهوم خفيف وقعدة رايقة جدا للجيج، أو يعني إيه جيج. في حاجات تانية للجيج هنتكلم فيها طبعا، نوع تاني اسمه شور شيجينج، وفي أنواع الجيجات المستخدمة. ده هيكون عنوان الفيديو الثالث تنويها ليه. الشو جيجنج هو عبارة عن الصيد الرياضي من على شط المية باستخدام الجيج. كده يا معلم، مش الجيجايه دي اللي انت لسه قايل لي عليها من شويه اللي انا بستخدمها على المركب بس بسقط بيها؟ لا يا صاحبي، الجيجايه دي ممكن اعمل بيها شغل حلو قوي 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 من على الشط. وده الحلقه، عنوان الحلقه اللي جايه هنتكلم فيها عن الشور جيجنج. لو انت وصلت لغايه هنا ما تنساش تجاوب عن السؤال. سؤال ايه؟ سؤال المسابقه. سؤال المسابقه بتاعتنا ايه هو القصد؟ بستخدمه ازاي؟ جاوب على الثلاث اسئله دول. وفي خلي بالك في فاضل فيديوهين عن اعلان الفايزين بالثلاث جوائز بتوع المسابقه اللي فاتت. لو انت ما تعرفش ايه هي المسابقه او شروطها هسيبها لك في الايه تطلع هنا. بص كده الفيديو ده كده في مسابقه حصلت وفي اعلان عن الفايزين هيحصل ان شاء الله في شهر 10 الجاي. وفي نهايه الفيديو ما تنساش تديني لايك وشير وسبسكرايب واكتب لي في التعليق ايه الطريقه اللي انت بتستخدمها وايه الميه اللي انت بتنزل عليها وايه طريقتك في الصيد. وفكر معايا كده في العنوان الفيديو اللي بعد الجاي. اشوفكم على خير. انا كابتن ميسار، انت قناه خيمه وسنار، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته على احلى متابعين. السلام عليكم.